اليوم نهار جديد و vlog جديد. خدينا ال train من امستردام لواحد المدينة في المانيا. خليكم معايا باش تشوفوا كيفاش قطعنا، كيفاش داير النظام في المانيا، وغادي تمشيو معايا باش تشوفوا اكبر بناية كاينه في المانيا. Okay، صباح الخير عليكم. اليوم الاربع، احنا خرجنا من المغرب نهار الحد، اليوم الاربع وحنا واخدين train باش نمشيو لل destination، next destination ولا الوجهة الاخر. انا déjà خديت هاد ال billet، هاد ال ticket ديال ال train خديته تقريبا دابا واحد تقريبا شي 3 سيمانات، وقطعت 30 اورو، يعني نقول 33 اورو تقريبا واحد 350 درهم باش نمشي من هولندا للبلاصه اللي ماشية. غنخليكم تكتشفوها. وصراحة ال système ديال هاد ال train مختلف شوية على الترانات ديالنا. الترانات ديالنا حنايا كيكتبوا لك في البيي، في ال ticket ديالك، اين بلاصة غتجلسي حتى هنايا، ولكن انايا حيت قطعت اونلاين ما vraiment ما عطاونيش بلاصة سميه البلاصة، بقينا مخربقين. ولكن واحد السيدة شرحت لينا، من بعد غادي نوريكم كيفاش ال système كيخدم. حتى لل station الاخرى كاع voilà. المهم هو تشوفوا بلا train عادي جدا، عادي بحال الترانات اللي عندنا حنايا ومنظم صراحة. كاينين هنايا فين تتشوف فوقاش غادي يوصل، حتى الا بغيتي تاخذ le bus مثلا تقدر تاخذ حتى les bus، حتى الارقام ديال الطوبيسات ولا الارقام ديال الترانات اللي من موراه. في ال train عادي يعني كاينين les wagons ديال الماكلة، كاين les toilettes. واحد الحاجة طرات ليا اللي خايبة بزاف في هاد الرحلة، الحمد لله معايا راجلي، فالحمد لله اننا خدمنا ب les cartes ديالو، ولكن بيراتاو لي الكارت ديالي malheureusement pour moi. والبارح اكتشفت ان شي واحد كيقطع، تيدير اقتطاعات من ال compte ديالي فبلوكيتها. Mais bon الحمد لله. Donc من الاحسن تجيبوا معكم جوج كارطات، حيت تقدر توقع وحده فيها مشكل، ولا كاين مثلا شي ماكينات ما كيقبلوش الكارطه المغرب، كاين شي ماكينات ما كيقبلوش الكارطه ديال برا، فهمتوا؟ يعني من الاحسن تجيبوا على الاقل جوج كارطات، اولا the safest option، يعني الحاجة الامنة اكثر، تهزوا الفلوس غير ردوا بالكم لا يطيحوا لكم او لا يسرقوهم لكم. المهم بغيت نقول لكم واحد الحاجة. دابا حنا هبطنا ال train، حنا هبطنا ال train هنايا okay، ولكن كاين بزاف ديال الخرجات، كاينين خرجات تما اللور. انا بقيت تابعه واحد الخرجه اللي كتقدر تخرجنا لواحد البلاصة. Vraiment vraiment اول مرة غادي نوقف قدام شي حاجة اللي بهرتني صراحة. خليكم تشوفوها. شوفوا هذا ال church شحال واعرة، ما يمكنش. I don't know واش ما عرفتش واش تقدروا تشوفوها بالشمس. شوفوا شحال واعرة هاد ال cathédrale. Bien sûr من بعد غادي نجيو لها وغادي ندخلوا ليها ونقدروا حتى نطلعوا الفوق باش نشوفوا المدينة كامل. حنا عاد دابا وصلنا، فغادي نحاولوا نمشيو l'hôtel. واخا صراحة قال لك ندخل حتى لشي 3، دابا راه قل 25، 2 قل 25. Donc غنحاولوا ندخلوا نمشيو نشوفوا واش سواء نخليو ال bagage نمشيو زعما نخرجوا ولا يخليونا ندخلوا، فهمتوني؟ نستفوا داكشي ديالنا صافي ونخرجوا نديروا un tour. انا فرحانة بزاف، انا فرحانة بزاف. شكرا حيت كتفرجوا فيا، هذه اول حاجة، وغادي تبقاو مونسيني. يعني ملي كنمشي لشي بلاصة وكنصورها كنحس الناس راه معايا تيونسوني. شكرا. المهم دابا وصلنا l'hôtel. كيف ما قلت لكم سمحوا لي بزاف حيت انا ما بارطاجيتش معكم ديال امستردام. دابا وصلت لالمانيا، وصلت لواحد المدينة سميتها كولوني. دابا غادي نوريكم la chambre. المهم هذه هي صراحة appart hôtel. هذه هي الدخلة، كاين واحد الكوزينة صغيرة. يعني انا صراحة يلاه غنشوف معكم كلشي. هذا فريغو فين تقدروا ديروا اللي بغيتو، كاين microwave، micro-ondes، هذا غلاي ديال الماء. هنا غيكونوا طبيصلات، كويسات صافي. كاين واحد البوطه صغيرة، قهيوه، ماكينة ديال الماعن، حاجة الزبيلات وصافي. C'est tout هادشي اللي كاين. الخي كاين حمام tranquille normal، normal normal، دوش normal، حاجة كومبيتا very normal. وكاين هاد الباب كيفرق ما بين الكوزينة والبيت، وكاين بيت عادي جدا، بلاكار، ناموسيات، تلفازه، un petit bureau ولا بغيتو تخدموا. غنوريكم. انا الصراحة باقي ما شفتش علاش كيطل، mais كيطلع على شارع عادي، شارع. دابا عاد دخلنا، غنحاولوا نحيدوا الحويجات ونخويو الشكاير صافي، وغنخرجوا ندورو شويه. Voilà، هو هذا، قلبوا عليه en ligne. المهم تقدروا تلقاو les prix variés، تقدروا تلقاو اكثر من هادشي اللي غنقول انا دابا، تقدروا تلقاو اقل من هادشي اللي غادي نقول. احنا malheureusement pour nous ولا heureusement، ما عرفت واش حاجة زوينة ولا حاجة خايبه، ولكن مني جينا النهار الاخر ديال الكرنفال ديالهم. هما عندهم واحد الكرنفال تقريبا تيكون وقيلا شي 4 ايام في هاد ال partie ديال السنه، في février كيكون هذا الكرنفال. واش حاجة زوينة حيت يقدر يكون انه حاجة زوينة اننا نشوفوه، ولا حاجة خايبة حيت غيقدر يكون المدينة عامرة بزاف، تبغي تشوف على خاطرك، تدور على خاطرك، غادي تلقى بلا كلشي عامر. ما عرفناش بصراحه، ما عمرنا، انا شخصيا ما عمرني ما جربت هاد الكرنفال هنايا. Voilà، خلصنا 2200 درهم، فيها 3 ايام غنجلسوا هنايا، يعني 3 الليالي، اليوم وغدا وبعد غدا. حاجة زوينة حيت لوطيل زوين، فيه واحد الكويزينه الا بغيتي كاع تاكل على برا. وهنايا في المانيا كاين بزاف ديال السوبر ماركت ولا les marchés فين تقدر زعما تشري شي حاجة وتجيبها للدار، غير تسخنها وصافي تاكلها. المهم حنا دابا غنتمشيو لواحد البلاصة شفناها en ligne، تقريبا شي 15 دقيقة صافي، غناكلو تما. من بعد غادي نمشيو شوية le centre ناكلو فيه et voilà. غنوريكم شوية المدينه. اللي لاحظت هو كاين بزاف ديال السوشي، كاين واحد ال restaurant كبير غير حنا حدا لوطيل ديال السوشي، وكاين بزاف ديال الماكلة الاسيويه، donc حاجة زوينة بالنسبة للناس اللي كيبغيو ياكلوا ماكله اسيويه، فحاجه زوينه. المهم صراحة تمشينا تقريبا واحد 10 دقائق البلاصة فين حنا جالسين ووصلنا. كيف قلت لكم déjà هاد المدينة فيها الكرنفال، يلا كيجمعوا، يعني وصلنا في اخر نهار. ها هي البلاصة سميتها رويفوكشبل. الناس اللي كيقراو الالمانية سمحوا لي بزاف حيت انا النطق ديالي عمري ما قريتها. المهم انتم كتشوف انها مشهورة هو ان الناس déjà دايرين الصف. انا نقول لكم شحال. Portion، ها هي portion for like 6 يوروز، 6 الاوروات، فيها une sauce. Après الا بغيتي other sauce، يعني بغيتي شي حاجة اخرى تزيديها، كتزيدي 3 يوروز. بحال دابا من غير داكشي، بحال دابا sugar beet syrup، يعني ال sirop ديال الشمندر، ولا داك صوص حلوة مالحه. المهم كتزيدي واحد 3. Order take away and enjoy، يعني خاصك تاكلها هنايا. المهم حنا خدينا تقريبا واحد 10 دقائق تسنينا. وحاجه اخرى خاصكم تحطوها في بالكم هما انهم ما كياكسبتيوش الكارت، يعني الا بغيتو تخلصوا بالكارطه لا، خاص يكون عندكم فلوس. المهم حنا خدينا جوج، انا خديت هذه ديال العسل مع الحار. المهم انا بغيت غير نجرب حيت حاجة جديدة عليا. وفريخوليتو خدا هذه ديال garlic اولا ديال الثومه. صافي غنجربوها ونشوف. انا غادي نجرب، ما عرفتش واش كتقدروا تسمعوا. Vraiment vraiment مقرمله. المهم انا حاولت نجربها بوحدها، ابقى غادي نجربها مع la sauce الحار. Vraiment زوينة la sauce ديال الثومه. ديال الثومه احسن صراحه. المهم خلصنا لكل وحده 6 اورو. Je pense زوينه، 6 اورو بحال نقول واحد 70 درهم، وتقريبا فيها واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. صراحة ça va، portion زوينة، هذه بحال معقودة ولكن مقلية. Voilà. المهم من بعد ما تمشينا تقريبا واحد 25 دقيقة من البلاصة اللي كنا كلينا فيها البطاطا، وصلنا لهادي اللي تا هي معروفة حيت هي في تيك توك، سميتها بان بان، وجات في هاد الشارع ديال، انا بان لي شارع ديال تواركا حيت كلشي مكتوب بالتركيه la plupart، في بزاف ديال تواركا، ومن موراه شارع ديال Chinese ديال الشناوي. المهم هو سميتو Original Philly Cheese Steak Sub. يلا اجي ندخلو نشوفو شنو عندهم. مكتوبة هنا get your hand dirty، زعما وسخي يديك. هذا هو المنيو، فيه Philly cheese steak، Philly cheese steak. خاصك تختار pick your meat، تختار اللحيمه، تختار الصوص معاها. دابا OK، تختار اللحيمه هنايا، تختار الصوص وكتختار شي حاجة ديرها الفوق. هنا كاين بزاف د les choix. عادي الا بغيتي شي حاجة زين، ولا حيت انايا درت لك ما بغيتش حاجة جانبيه هنايا. OK، حنا غنشوفو اش غنختارو دابا. المهم انا نوريكم شنو خدينا. المهم هادو راه حلال، كلهم حلال. خدينا Philly cheese steak و nachos وكوكا كولا، يعني خدينا داك الساندويتش ديالهم راه هو كيصاوبوا لينا، وخدينا معاه بحال هذوك الناتشوز، هذوك الشيبس مع الفرماج، وخدينا كوكا. المهم خدينا غير واحد حيت حنا اصلا شفتوا شحال ديال البطاطا كلينا. voilà راه كيصاوبوا. صراحة البلاصة زوينه، بحال ال American style كتبان. خلصنا تقريبا واحد 200 درهم ساندويش واحد، imaginez. Mais bon ها هو كيصاوب لينا وكاتبين فيه 100% حلال. صراحة nachos quantité صغيرة بزاف، شفتيها صغيره. هما كيطيبوا اللحيمه تما وتيحلوها وصافي، ابخي تيديروها في الساندويش. المهم بغيت غير نقول لكم، ما عرفتش واش شفتوا هذا ال concept ولا لا. في ميريكان كيجيبوا لهم بحال هادي، تيجيبوها لهم هادو بحال العربة وتيحطوا لها تيديروا لهم فيهم اللحم، فرماج اللي بغاو. Donc هذا ملي خدينا هادي دوريتوس اولا بحال هاد الشيبس، دار لينا la même chose، حلينا هادي ودار لينا فوقنا الفرماج ب 70 درهم، imagine. المهم خلاصه القول بالنسبة للساندويش بنين، صراحة بنين وحلال، يعني صراحة حتى اللحم غتاكلوه حلال، ولكن واش تستاهل 200، فوق من 200 درهم؟ لا. انا وياك لينا واحد هو تيبان كبير، ولكن هذيك الخبزة tellement هي يلاه مصوبينه fraîche انها تذوب في الفم، يعني داك النص كيبان لك راه يلاه كليتي واحد جوج دغمات، حيت واخا كتعض ماشي خبزه ثقيله، خبزه خفيفة بزاف. حتى انا داك الربع اللي كلينا، يعني انا كليت انا وياه واحد ما كيشبعش صراحة، يعني كون جيت انا نشبع خصني ناخذ انا واحد وهو واحد. واش كيستاهل هذاك الساندويتش 200 درهم؟ ما كيستاهلهاش بالنسبة لي انا شخصيا. المهم انا حنا خدينا واحد حيت مازال بغينا نجربوا حوايج اخرين، وراه تمشينا تقريبا 25 دقيقة باش نجيو لهاد البلاصة. Voilà واقيلا غنمشيو نجربوا دابا شي حاجة حلوة، حيت انا دابا كليت البطاطا وكليت هذا صافي بديت كنتقل. واخا كنتمشاو بزاف donc تنحرقوا، ولكن حسيت بانني بديت كنتقل. غنمشي ناخذ شي حاجة حلوة وواقيلا غنرجعوا للوطيل. المهم الا شفتوني مازال عرفوا انني غنوريكم شي حاجة، ما شفتونيش حتى غدا. شكرا حيت كتبقاو تفرجوا فيا. وبالنسبة اللي سولني داك النهار قالوا لي واش سميتو فريخوليتو ولا لا، ما سميتوش فريخوليتو bien sûr، غير حنايا تنقولوا له فريخوليتو. Voilà هو راه سميتو امين وحنا تنقولوا له فريخوليتو.